مرحبا أصدقائي، شلونكم؟ أتمنى تكونون زينين. اليوم عندنا طبخة الكل يحبها، ما صور إنه كل شخص يكرهها، اللي هي البامية. خلوني أشوفكم شنو المقادير. كلش مشتهيتها وبعدها ما نازلة عندنا بالسوق، فقررت إنه أجيب سوبر فريش. أكيد الكل موجود يمه ومتوفر، بس أكيد هي ما تطلع يعني كلش طيبة نفس الجديدة، بس تنفع. أول شي البامية، الطماطة، المعجون، الثوم، عصرة ليمون، اللحم، واللي هي شوية نضيها دهن. إذا اللحم بيه دهن زايد يعني حسب الرغبة اللي هي براحتكم. خلوني أبدي بأول خطوة. شوية أضيف زيت كلش قليل لأن أنا عندي اللحم دهين. أول شي راح أسلق اللحم، يعني خاف يطلع بيه شوية زفر. من بعدها أضيف البامية. إذا بيه اللحم دهن حطوا الدهن على يعني لي جوه بالقاع حتى يذب الدهن وياه، يعني الزيت مالته يذوب. احط شوية ليه لان الباقي اريدها لما اضيف البامية حتى تنطي طعمها. قصدت اني استخدم جدر كبير لان هاي البامية ما تتحمل اقل تحريك يعني تنمرد، فلهذا اني استخدمت جدر كبير عمود ما اظل اقلب بها، يعني كلها تصير على النار، يعني اذا تصير وحدة فوق اللخ راح تنمرض لان ما تتحمل. يتغير اللون عندي، بعدها راح اضيف له مي بس، ما اضيف له اي شي ملح. تضيفون بداية اللحم لان اللحم من يستوي يصير اقوى يجزر عندنا. حبايبي ضفت له المي وعوفه شوية يعني يفورفورتين، ومن بعدها اصفيه وارجع حمسه. هسه الخطوات اسوي لكم اياها بعدين. هسه اجي على التمن. انا اليوم استخدمت تمن اسمر، يمكن ما مبين بالكاميرا، افغاني، فكلش طيب جربوه. فخلوني اليوم حطبخه طبخه عادي يعني مو تصفى، رأسا راح اطبخه لان احس البامية ما يرهم وياه تصفى. راح اضيف الزيت، بالتمن اني شوية يعني اقليه يصير طعمه كلش طيب، بس دير بالكم نص العين. حبايبي هسه انحمس عندي، ومن بعدها راح اضيف له الماء. انا هاي طريقتي، احس من ينحمس يعني يتحمص الحباية مال التمن تطلع كلش طيبة. بس بالطبخ راح اضيف له بس هلاية واحدة. اضيف مية ضمرة يعني فوقه قليل، شوفوا، واضيف الملح. من بعدها نعوفه ينطبخ ويتهدى. هسه حضيف البامية، حمست اللحم، هسه راح اترك البامية شوية تذب المي اللي بيها، ومن بعدها اضيف المعجون. هاي طماطة هي موجودة بسوبر فريش، يعني هي تجيك وياها طماطة، فاني اشتريتها صراحة طيبة وياها. طيب اهم شي بالبامية الثوم، عذرونا نسيت اقول لكم. شوفوا تضيفون هيج او تريدون مثل راس صغير تضيفوه على راحتكم، بس انا ضفته بهالطريقة اهم شي لان البامية ما تصير طيبة بدون الثوم. شوفوا الجدر لان كبيرة براحتي، يعني اذا جدر صغير تنمرد وما تاخذ راحتها من احمصها. شوفوا حبايبي تغير لونها، راح احطها على صفحة يعني على جهة واضيف المعجون لان المعجون لازم ينحمس يعني يشوح. انا حطيت ملعقتين، ضفت ملعقتين معجون، وشوية شوية ابدي اخلطه ويا الباقي، بس اني ما اريد البامية تنمرد يعني تنهرس، لهذا بدي اسوي الخطوات على كيفي.
حبايبي جهز عندي، يعني هسه حمصته. من بعدها راح اضيف له مي مال اللحم اللي هو كان بيه، اللي سلقته بيه. تمام. ما يصير تضيفون بهاي المرحلة مي بارد لان كلها حار واللحم يجزر، فما يصير. اما تضيفون مي اللحم اللي بقى عندكم، او اذا طريقتكم رأس ان تضيفون كل شي ضيفوا مي حار. طفته كله عندي. وهنا عصرة طماطة وهم راح اضيفها. هسه راح نبدي نعلي النار. اهم شي يكون لونها حلو. راح الابسهم. هسه ما نضيف ملح نهائيا، لان من تتسبك عندنا راح يكون يعني احتمال، لان الملح كل ما تفور اكثر وتتسبك يصير مالح اكثر. فلما تتسبك وشوية تريد تستوي اضيف لها الملح حتى اعرف ايش قد مقداري. اذا تحبون تضيفون ضيفوا، يعني ماكو مشكلة، كل واحد بطريقته. هسه اتركها لحد ما تثخن عندي تتسبك. شوفوا حبايبي سبكت عندي، ضفت لها الملح. دا تشوفون شلون صار الماي. هسه راح اضيف شوية الليمون. اني احبها شوية حامضة، انتو براحتكم. المعجون هم يذب شوية حموضة، بس انا احب اضيف ليمون كلش قليل. اتركها شوية تتهدر، من بعدها نصبها. وصلنا لنهاية الحلقة. أتمنى عجبكم الطبق. خلصت طبختنا اللي هي البامية. أحبكم كلش هواية. ألتقي وياكم بالفيديو الجاي. وشكرا على سؤالكم علي يا ضحى انتي ذاك الفيديو ليش ضايجة. أنا ما ضايجة، بس كنت كلش مريضة وهستوني ماخذة علاج، فقلت عمود أطلع من مود المرض وهاي الشغلات، فهروح أصور لأن أنا الطبخ كلش يسعدني، فلهذا صورت. وشوية طلعت شوية يعني وجهي مقلوب. أحبكم كلش هواية. ألتقي وياكم بالفيديو الجاي. باي باي.